السلام عليكم ورحمة الله. إخوان هانين، كلشي مزيان؟ طلبوا من الله عز وجل كلشي يكون بخير وعلى خير. طلبوا مني شي إخوان باغيين يعرفوا التكلفة ديال العنبر شحال تقام عليا. أنا غنقول لكم كل حاجة والثمن ديالها إن شاء الله. بقاو معايا الخوت تمشي حدا العنبر باش نقول لكم كل حاجة وثمنها. كنشكركم الخوت بزاف بزاف على التعاليق الزوينة وعلى الخوت اللي شاركوا في القناة. الله يحفظكم خوتي وشكرا لكم بزاف بزاف. توكلوا على الله الخوت. كاين هاد العود اخوتي 20 درهم المتر. ها هو دورتو في الكوادر كاملين، plafond لتحت، كوادر ديال البيبان، كلشي عود جديد. كاين هاد العود الاخر رقيق شوية باش صوبت البيبان اللي كيتحلوا ويتسدوا برا، فيها 4 متر كدير 30 درهم. ال grillage rouleau فيه 24 متر، 40 درهم المتر. القزير 3 متر على متر، 100 درهم الوحدة القزيره. هذا الخوت الحيوطه راه كانوا قصار، كانوا حيوطه قبل هنايا، كان عنبر قديم هنايا وكان داكشي كان فيه كلشي قديم. انا غير موديفيت هادشي. جبت ليا jour حتى هو باش عليت المرطوب ديال الحيوطه. الحيوطه كانوا غير بحال هذا، غير les abat-jour. عاودت لهم المرطوب كاملين، كلشي عاودت ليه المرطوب. هذا الخوت transport باش جبت العود والقزير، و transport واحد اخر باش جبت ال grillage بوحدو. هذا transport ديال السيما والرمله وال caillasse. ال caillasse باش صوبت هاد الساروت هذا اللي في الارض. هذا الخوت الدراري اللي خدموا ليا هنا، التكلفة تقريبا كاملة 7000 درهم. هادشي اللي كاين الخوت. الحمد لله ملي ولات النظرة بحال هكا زوينة وكل حاجة بلاصتها، الحمد لله. هذاك الشيء اللي بغينا الخوت. امور تقادات، اللي بغى يتولع راه خصو شوية الصبر. وكاين واحد التعليق اخر ديال واحد الصديق سولني قال لي واش القزير ما سخونش عليهم في الصيف؟ بصح القزير كيسخن، ولكن هذا الفاصل اللي حاط فيه انا هذا العنبر سبحان الله راه ما سخونش الخوت. علاش؟ حيت الفاصل كله محلول، زائد كاين الشجر وراهم اللي كيبان لكم داير بهم الشجر، البلاصة ديما مظلة، الدنيا كلها داير بها الشجر الخوت كما كتشوفوا هنايا. حتى العلو كاين، وهاد الفاص ديال ال grillage راه كله محلول. ها السيمانة كيبيك ما شاء الله ما شاء الله خوتي. البيض ديال الفحل d'origine ما شاء الله. دابا الاخوان غادي نشارك معكم واحد الدواء يلا جبتو من عند البيطاري. مشيت عنده سولته قلت لي بغيت شي دواء يكون مزيان مضاد السموم، عطاني هذا الخوت الصودوكول، قال لي هذا راه مخير الكبده، جوج المينيم في اطرو ديال الماء. دابا تقريبا عطيتهم واحد 3 ايام متابعه، دابا راه حبست عليهم. ومرة في السيمانة الخوت راه كنعطيهم، كنطحن البصله حمراء والثومه والحامض والخرقوم عرق الكركم. الخرقوم عرق تا هو راه فيه نفس المادة اللي في هاد السودوكول هذا، تا هو راه مخير الخوت الكبده للدجاج ولا للفراخ. هنينا شوية مخير الكبده الخوت للفراخ والدجاج. نمشيو دابا الخوت نشوفو دوك البيبيات امورهم كي دايرة. ملي جبتهم ما بقيتش وريتهم ليكم. جايين عندي ما شاء الله. البويبيات ديالنا الخوت كما شفتوهم في صحة جيدة الحمد لله، الشكر لله، ما كاين حتى شي حاجة. ايه شو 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 نتفتها، شو شو النويس القبيحة رصاي. هي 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 على البويبيه هز الدجاجة من جناحها. نصوب لهم ان شاء الله واحد البلاصة الخوت، راه هي فين كاينه واحد الدورة ديال هذاك الحيط، هذيك البلاصة غندير فيها واحد العنبر غير بالكرياج والقصب فين يعود يبيت الدجاج ان شاء الله. نسد عليهم واحد السيمانة حتى يولفوا على تما، عاد نولي نحل عليهم بالنهار يسرحوا، وفي العشاء يدخلوا يبيتوا تما. غنصاوبوا غير بالكرياج والقصب من الفوق ان شاء الله. في هاد الايام ان شاء الله نصاوب، ملي غنبدا نصاوب فيه غنشارك معكم كلشي اخوتي، وندير لهم حتى فين يبيضوا، نصاوب لهم العشيشات ديالهم، الوقافات، كاع داكشي اللي غادي يخصهم غنصاوبوه ان شاء الله. ايه بيبي قبيحة، شو الريش باقي في فمه. هاي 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 ترساي. شي كيجري على شي. ان شاء الله الخوت راه مازال غنجيب شي حاجة ديال الفيومي، غادي نتلاقى هنايا وغندير شي حاجة في العنبر، غير هي حتى نصوب البلاصة اللي قلت لكم لها الفوق. غنمشي نوريها لكم الخوت باش تعرفوا علاش كنهضر. كاين واحد البلاصة هي déjà فيها حيط، وعطيونا الراي ديالكم اخوتي. هاي الاخوان هاد البلاصة هادي غادي نجي من تما الحيط حتى لهاد البلاصة هادي هنايا، وغادي نحفر هنا حفرات، وغادي ندير العمد، وندير العمد من الحيط للعمد نيت، ونسقف بالقصب والميكه من الفوق، ولا ندير القزير. المهم غادي نشوف ونخلي هاد البلاصة متيسعه هادي، وندير لها الباب ديالها والكرياج في الجناب، عود يبيت فيها الدجاج وبالنهار يخرج يسرح، ونصوب لهم حتى بلاصة البيض هنايا. البلاصة باش زوينة الخوت، كاين جوج حيوط، كاين هذا الحيط هذا وكاين هذا، غتبقى خصني غير هذا ال face هذا وهذا ال face اللي من هنايا، هادو غيدوروا غير بالكرياج. والتسقيفه راه غنشوف واش القصاب والميكا ولا القزير. يجعل الله خير من لتميح الله الخوت. عندي مشكل ديال البيض، كنبقى نقلب على البيض هنايا وسط الدخشيش هنايا، ندير لهم بلاصة فين يبيضوا، وهذا الشيء اللي هنا كله نحيدو بموتور، نقطع هذا الشيء كله ما يبقاش، باش يولي يبان ليا اي حاجة تبان ليا. دابا انا كان بحال كنبغي نقلب على البيض، الدجاجات كيكونوا قارقات والله ما كنشوفهم حتى كيبانوا لي خارجين في الفلالس ديالهم. القزيره الخوت، هذا هو اللي حيت من العنبر، هذا كان في العنبر، هذا حيدتو جبت قزير جديد. الكرياج تا هو الاول، ها هو الكرياج الاول الخوت، كاع داكشي القديم حيدتو من العنبر وركبت كلشي جديد. وهذا الشيء غادي نموضي فيه هنايا لهاد الدجاج اللي هنايا. وهادشي اللي كاين الخوت، تبارك الله عليكم. حتى الفيديو اخر ان شاء الله، ملي غنبغي نصوب هذاك العنبر اللي لهيه غنشارك معكم كل شيء ان شاء الله.